جا اليوم ليش تاخرتوا؟ يما هذا اشتغلت وياه طردني، وبقنا انا واخوي صندوق فواكه وبدلناه بالحليب. بس دير بالكم على ارواحكم، خاف يكضونكم. يما انا فكرت اسافر لغير مدينة على مود احصل فلوس هواي ويصير عندنا غرفة اكبر من هاي الغرفة. جا بعد امك ليش ما تشتغل هنا؟ هنا أنا ما نشتغل يما، كلها تعرفنا حرامية وبس يكضونا يقتلونا. انا اروح وياك. تسكت انت بيك حيل تروح وياي؟ انت ولا بطران؟ انا ما بي حيل، تشوفني شلون قوي. شوفني شلون قوي. هاي هيك ذاك الشغل يراد له تعب. لا تعال تعال، شوف بعد راح اشيل لك. شوف شلون انا قوي. ولك اشلع الحلوة والمرة، تريد ما تاخذ وياك الا موتك. امري لله، تعال من روحك واخذك وياك. يما قبل لا ترحون اعطوني ملابسكم ارتبهن لكم. خاب هي دوختني، شنو السالفة؟ انا صوتي جبتك وياي. انت مو مهتم قلبك ما تعرف توقف سيارات. تعال اقعد بمكان انا اوقف سيارات. داخل انا اوقف سيارات. يلا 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 اوقف سيارة، والله انا اشوفك انا. ايوه. ما وقفتهم، مسوي روحك عريف تريد توقف سيارة؟ ما حد يوقف لك. هسه اصبر. ايه اجت السيارة. عمي أما بالمستشفى مريضة، وصلنا للمدينة. استغفر الله، يلا عم صعدوا صعدوا.